السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وفي لقاء جديد ومتميز، ورح نستكمل مسيرتنا في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت وفي عنوان تصاميم الإنفوغرافيك الإبداعية والجميلة. وبما أننا مقبلين على افتتاح عام دراسي جديد، فاليوم رح نخصص لحضراتكم تصميم سبورة أو بما يشبه السبورة، تمام، ونوزع عليها الأفكار، وبتحب أنك تعمل بعض الإيحاءات الحركية عليها، فرح يكون موضوع غاية الجمالية، لكن من خلال إمكانيات باوربوينت البسيطة ومن داخل برنامج باوربوينت فقط لا غير. كيف ممكن نطلع مخرجات جميلة ومعبرة؟ هذا رح يكون محور لقائي معكم اليوم. فتكرما قبل ما نبدأ، ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو تساهم معي بإيصاله لأكبر قدر ممكن من المهتمين. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. وقبل ما نبدأ أيضا تكرما أتمنى منكم زيارتي ودعمي على قناة حكاية شغف. أكون جدا سعيد بإطلالتكم الجميلة ودعمي على حكاية شغف. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية في برنامج باوربوينت. رح نشغل برنامج باوربوينت وناخد شريحة فارغة مثل ما أنا شايفين. رح أنقر باليمين وبتوجه إلى اللي أوت يلي هي التخطيط، وبتوجه إلى بلانك أي شريحة فارغة. الآن رح أبدأ على بركة الله بالشكل التالي. أول شيء رح أتوجه إلى قائمة فيو اللي هي العرض، وبنفعل جايدز اللي هي خطوط الشبكة، تمام، أو خطوط الإرشاد إن صح التعبير. رح أتوجه إلى انسيرت اللي هي إدراج، ومن شيبس يلي هي أشكال نختار الشكل المستطيل. بنقر مع السحب لحتى أرسم مساحة معينة لشكل مستطيل، وليكن معي مثلا بهذا الشكل. بختار له بدون إطار. طبعا بعمل كنترول زائد دي يعني تكرار نسخة تانية، وبسحب الشكل الثاني عندي لوين؟ لهون. أيضا كنترول زائد دي، وعندي الشكل الثالث هون، وكنترول زائد دي، والشكل الرابع هون. طبعا هذه الخطوط ساعدتني في تموضع الأجزاء اللي أنا رسمتها مباشرة. الآن رح أحدد أول شكل، تمام. بنقر باليمين وبتوجه إلى فورمات شيب من هذا المكان، أو أنك تختار يعني الشيب فورمات من هذا المكان وتغير بالألوان. طبعا إذا حابب أنك تغير أنظمة الألوان الموجودة بهذا المكان، بإمكانك تتوجه إلى الديزاين، تمام، هذا ديزاين، وبجي بختار من هون من كلر أي عائلة لونية بتحب أنك تشتغل عليها، وليكن عندي هذه العائلة. لاحظ الآن نظام الألوان كله تغير عندك. يعطيك ألوان جميلة ومتقاربة وبتشتغل مع بعض. الآن بجي بحدد على المستطيل الثاني وبختار لون آخر لألو. المستطيل الثالث بنختار اللون التالي، والرابع بنختار اللون التالي، وليكن معي الآن بهذا الشكل تماما. الآن بحدد كل هذه الأشكال وبعمل منهم جروب، كنترول زائد جي، تمام. الآن إذا حبيت أنك تصغر وتكبر، كنترول مع شيفت، وبتنقر على الزاوية مع السحب للداخل أو الخارج لحتى أنت تكبر المساحات مثل ما أنا شايفين بالضبط يا أصدقاء. تمام، خلينا نرفع الآن رسمتنا لفوق شوي، وليكن معنا مثلا بهذا الشكل. الآن أنا رح أرجع إلى الوضع السابق وبنقر مع السحب للأعلى شوي عشان تكون مثلا معنا بهذا المستوى. بتوجه إلى فيو، بلغي خطوط الإرشاد أو خطوط الشبكة ما ضليت محتاجهم، وأنا محدد على الكتلة كاملة. بتوجه إلى التأثيرات، ومن شادو نختار ظل، وليكن عندي إلى هذه الناحية. منصغر الشفافية شوي، وإذا حبيت تغير البلور كمان لا بأس بالموضوع. فيك تعدل في موضوع الجمالية الكاملة لموضوع الظل. الآن إذا حبينا نعمل يعني إطار أكثر جمالية، خلينا نتوجه إلى insert وبنختار شيبس أشكال، وبنختار مستطيل، وبنقر مع السحب لأرسم مستطيل، وليكن معي مثلا بهذه المساحة. خلينا نعمل له send to back أي إرسال إلى الخلفية، وخلينا نعبوه بلون أبيض أو قريب إلى اللون الأبيض، وبختار له بدون خط رسم. الآن إذا حبيت إني أنا أعمل له مباشرة نظل إلى الداخل، فالموضوع رح يكون جميل جدا جدا. هذه الإيحاءات الجميلة اللي بحب يعني نعمل عليها إضافات، فالموضوع بيكون جميل جدا. بإمكاننا نحدد مجموعة الأشكال، ومن شيب فورمات
من إليجان سنتر وإليجان ميدل حتى أعمل توسيط ومحاذاة نظامية 100%. الآن بحدد كل هذه الأشكال وبختار كنترول زائد جي. الآن إذا حبيت تغير بلون الإطار الخلفي كمان وتجرب أكثر من لون، هذا هو اللون الخلفي عفوا، ونجرب غير الوان ممكن تظهر يعني او تحصل على الوان اجمل بكثير مما انت كنت متوقع. حتى بامكانك تغير لون الظل، ايضا لون الظل بامكانك تغيره يعطيك اي طابع جمالي انت بترغب له. فكل هذه الامكانيات الان موجوده. خليني اختار هون مثلا عندي اللون الازرق وليكن هذا اللون، تمام، وعندي هون مثلا اللون من هذا اللون، فيعطيني هيئة يعني الإضاءة يعني إن صح التعبير، فبتحصل على رسمة جميلة للغاية. على العموم رح أتوجه الآن إلى انسيرت ومن شيبس اللي هي الأشكال، ومن يعني الأشكال رح نختار أيضا المستطيل. ومنلاحظوا الآن رسمتنا كليتها فقط عبارة عن إيش؟ عبارة عن مستطيلات. طيب رح أنقره مع السحب وأرسم قطعة مستطيلة بهذا الشكل. خلنا أوسع لهون شوي أكبرها. بختار لها بدون خط الرسم. واما التعبئه رح نختار تعبئه بصوره او شكل نسيجي. وعندي من الاشكال النسيجيه في اشكال جاهزه قلما حد منكم يستخدمها. خليني اليوم اختار هذا اللون او هذه التعبئه الجاهزه، هو اللون الخشبي او الايحاء بالصوره الخشبيه. وبتوجه الى التاثيرات وعندي تنسيقات ثلاثيه الابعاد، هذه هي 3D فورمات. وخلني اختار وليكن عندي النفر الى الخارج، وبغير فقط بهدول الأبعاد عشان أحصل تمام على الحواف لقطعة خشبية فقط لا غير. أعتقد الموضوع أصبح جميل. بسحبها على هذا المكان، نرفع لفوق شوي تكون معنا مثلا بالمنتصف لكن بالأعلى مثلا بهذا الشكل. بختار منها كنترول زائد دي قطعة ثانية، خليني أسحبها لهون إلى منتصف. طبعا أنا خلني أزيد شوي بعرضها وليكن معي مثلا بهذا الشكل، يعني هذه المساحة مناسبة. كمان بضعها بالمنتصف. برجع بختار منها كنترول زائد دي وبسحبها إلى الجهة المقابلة تماما وأيضا بالمنتصف. الآن برجع بختار كنترول زائد دي، خلينا نسحبها لهون ونصغر شريحتنا يعني على تكون على مدار الرؤية أو على مسار الرؤية بالضبط. الآن نحن رح نعمل العمود اللي بالخلف اللي هو بيكون المسند لمين؟ للوح اللي بيقف عليه المسند الخلفي للوح. فلهيك خلني اعمل روتيت بمقدار 90 درجة اولا. وعندي الهاي لاحظ الان الهاي اصبح هو العرض تمام، هذا هو الارتفاع. خلنا نزيده باي مساحة نحن بنشوفها مناسبة وليكن معي مثلا بهذا الشكل، وبقلل من عرضه شوي. لا بس الموضوع الان رح اعطي ايحاء خلفية الخشبة اللي هي واقف عليها المسند. لهيك رح اغير النمط ثلاثي الابعاد وخلني اختار هذا النمط. الآن نحن لو كبرناها شوي راح تشوف التجويف للداخل. التجويف لوين صار معي؟ إلى الداخل، تمام. هذا اللي أنا محتاج. لاحظ التجويف أصبح معي للداخل حتى أعطي إيحاء أنه هي عبارة عن إيش؟ عبارة عن خلفية شو؟ الخشبية أو القطعة الخشبية. تمام. هلأ أنا بعطيه send to back أي إرسال إلى الخلفية. أعتقد الطول هيك بيكون معي جيد. اختار من هذا المستطيل نفسه كنترول زائد دي اي تكرار مرة ثانية، تمام. وخلنا نزيد بالعرض وليكن معي مثلا بهذا الشكل. وبنعمل يعني من خصائص الحركة او التدوير الروتيت من هون. هذه هي الروتيشن عفوا او الروتيت نفس المبدأ، الدوران او التدوير. وبختار مثلا 45 درجة، ربما يكون مثلا الى 60 درجة. جميل، تمام. وبسحبهم تمام على هذا المكان. رح نقلل شوي كان الطول زائد، ورح نعمل شوية التفاف أكتر بنسبة مثلا 70-75. جيد وجميل، تمام. خلينا نزيد الآن الارتفاع ليصل معنا على هذه النقطة. جميل جدا. بركب القطعة بهذا المكان، تمام. أعتقد هذا محتاج معنا شوية مد عشان نركب القطعة الخشبية كلها على بعضها البعض. الآن بعطي إرسال إلى الخلفية، أيضا إرسال إلى الخلفية، وبختار منه كنترول زائد دي وبعمل يعني انعكاس أفقي بهذا الشكل، وبنسحبها على هذا المكان بالضبط. وأيضا بعطي send to back كمان إرسال إلى الخلفية مثل ما أنا شايفين بالضبط يا أصدقائي. طبعا هذه رح ناخدها شوية حبة على اليمين شوي. هذه ليست على المنتصف
نضع على المنتصف. تمام، مشان الموضوع يكون معنا متطابق يعني وجميل للغاية. راح أعطي الآن النقاط السوداء المعبرة عن تداخل البسامير أو يعني هذه القطعة معلقة مع هذه القطعة، بدي أعطي إيحاء البسمار. تمام، خلني أختار شكل بيضاوي، هذه شكل دائري، وبنكر مع السحب مع مفتاح الشيفت لأرسم نقطة صغيرة جدا، نقطة صغيرة جدا. بختار بدون إطار وتعبئة باللون الأسود. الآن خلني أنكر مع السحب، أرسلها لهون. تمام، وأكبر شوي. تمام، راح نصغر شوي بالطول والعرض يعني، وليكن معي طبعا مفتاح الكنترول مع الشيفت، أصغرها كمان حتى إضافية. جميل للغاية على هذا المكان. وبختار منها كنترول زائد دي تكرار، بسحبها لهون. أيضا كنترول زائد دي، خلنا نصغر وبنسحبها على هذا المكان، نتأكد الموضع. جميل، كنترول زائد دي، خلني أسحبها على هايد المكان. تمام، وكنترول زائد دي، ربما نسحبها الآن على هذا التقاطع الجميل هون، وكنترول زائد دي، وبنسحبها عندي إياها على هذا المكان. جميل جدا. طيب برجع بختار القطعة أو النقطة يلي هون، بختار منها تكرار وبسحبها الآن على هذا المكان. تمام. طيب الآن احنا بيكون أعطينا إيحاءات، يعني إنه هذه الأشكال الخشبية مرصوصة ببعض ببرغي أو بمسمار أو ما شابه ذلك. الآن خلي أعطي إيحاء الظل، يعني إنه هذا اللوح طبعا هو واقف على مسند نظامي وفي عندي ظلال على الأرضية، فخلينا نعمل تركيب الظل. الظل جميل جدا في صناعة الإنفوغراف. بنكر مع السحب لأرسم شكل بيضاوي، بختار له بدون إطار والتعبئة متدرجة، بختارها من لونين. طبعا اللون الأول راح يكون عندي أسود، واللون الثاني راح يكون عندي أبيض لأن الخلفية باللون الأبيض، وإذا الآن غيرنا الخلفية راح ناخذ لون من ألوان الخلفية. على العموم بجي إلى التايب أو النوع، بنختار باث أو مسار. تمام، بجي إلى اللون الأبيض بجعله شفاف بنسبة 100%، واللون الأسود يعني راح نقلل شوي بس هيك. تمام، عشان فقط ما يكون في حدية باللون كتير. بصغر شوي وبسحب على هذا المكان وبعطي إرسال إلى الخلفية. أيضا كنترول زائد دي بسحبه على هذا المكان، وأيضا بختار send to back. خلينا نكبر شوي. تمام. طيب برجع بختار كنترول زائد دي، خلينا كمان نوسع مشان أو نكبر عشان الموضع يكون نظامي، وبختار إرسال إلى الخلفية. تمام يا أصدقائي، بيكون نحن رسمنا إيحاءات الظل بشكل جميل للغاية. تمام. تمام، وعندي هون لازم بدي أسحب للأعلى شوي. جميل جدا جدا. طيب الآن رح نبدأ بوضع بعض الأيقونات أو ما شابه ذلك، يعني بحيث أنه تعطي شيء جمالي على السبورة. فخليني أتوجه إلى insert وبجيب بعض الأيقونات. طبعا أنت فيك تحملها من أي موقع، أو إذا كنت مثبت إصدار 2019 فبإمكانك تحصل على الأيقونات من داخل الإصدار. طيب هيدي 3 وعندي هذه 4 أيقونات. نختار insert وخلني ألونهم باللون الأبيض. تمام، وإذا حبيت أنك تعمل ظل لألون تختار ظل إلى هذا المكان، بنقلل الشفافية ونعطي شوية بلو. تمام، طبعا كنترول زد، خلني أضغط على مفتاح الشيفت وأصغرهم شوي إلى الداخل. بسحب الأيقونة الأولى عندي على هذا المكان. إذا حبيت تكتبون بعض العناوين طبعا فتترك مساحة. تمام، وليكن فيك تضيف صور، فيك تضيف أي شيء، صور أطفال، أي شيء يخطر على بالك بإمكانك أنك تضيفه على لوحتك. الآن خلني أتوجه إلى insert ومن شيبس اللي هي الأشكال، ونختار هذه الأسهم. تمام، هذه الأسهم بهذا الشكل، أو نختار الخط المتعرج متقطع طبعا متكسر إن صح التعبير، أو الأسهم. تمام، الآن راح أنكر مع السحب. تمام، لأرسم عندي هذا السهم وليكن معي مثلا بهذا الشكل. بختار كنترول زائد دي وبسحب الثاني عندي لهون. تمام، وبختار كنترول زائد دي وخلني أعمل انعكاس بالعكس تماما، بسحبه لهون. تمام، متطابقين مع بعضهم البعض. وكنترول زائد دي كمان وبسحبه عندي إياه لهون. تماما، الآن فيك تغير الألوان أو نغير السمكات. أضغط على مفتاح الكنترول وأحدد كل هذه القطع ونزيد العرض، هذا الويدث نزيد العرض عشان يضحوا أكثر. تمام، عندي هذا اللون باخده نفس اللون، هذا اللون بجي بغير اللون عندي إياه
من هون هذه قطارة الألوان وبختار نفس اللون، نفس المبدأ بجي بختار أيضا قطارة الألوان، أو تختار الألوان اللي أنت معتمدة من هون نفس المبدأ، ما عندك مشكلة. لكن أنا بضيف حاول دائما أركز على قطارة الألوان اللي قيمة إضافية ورائعة في تحديد الألوان ضمن برنامج باوربوينت. تمام. الآن راح نجيب مربع نص يعني أو وورد أرت شكل فن الكلمة، أو إنك يعني تكست بوكس مربع نص هو نفس المبدأ. تمام. خلني أضغط على حرف كبير وأكتب A أو الخيار الأول، نسحب على هذا المكان. ممكن نعمل بولد مثلا ونشيل الظل عنه، ونلونه أيضا بنفس اللون، بنفس اللون هاد، وبسحبه مثلا على هاد المكان. تمام. اختار كنترول زائد دي وبكتب عندي الخيار الثاني هون وليكن حرف البي. تمام. وايضا بجي الى اللون وبختار قطرة الالوان وبنقر على هذا اللون. تمام. وكنترول زائد دي اي بي وليكن عندي هون الخيار سي. تمام. نفس المبدأ بجي بختار قطارة الالوان وبغير اللون، وايضا كنترول زائد دي نسحب على هذا المكان، ونفس المبدأ وبنفس الطريقة قطرة الالوان وبغير اللون. الآن راح أضيف يعني أي تكست يعني وتجريبي من خلال البرنامج، يعني أكتب تساوي رند، أفتح قوس وأسكر قوس وأقول له إنتر. طبعا هو راح يعطيني النصوص تجريبية. تمام. خلني أنا أوسع شوي. تمام. طيب ربما أشيل بعض منهم لأن هذه النصوص كثيرة، وأضيق شوي مربع النص. تمام. راح أصغر حجم الخط شوي، وبتختار أي نوع للخط ما عندك مشكلة فيه. خلني أنا بس أوسع لهون عشان أشوف معاينة لنوع الخط. هذا الخط جميل. تمام. أي نوع خط فيك تعتمده، وليكن عندي مثلا على سبيل المثال خلني أختار توسيط. تمام. جميل جدا. طيب الآن راح أسحب الفقرة لهون وبعمل كنترول زائد دي. أنت فيك تنسق الفقرات بالطريقة يلي بتناسبك، ما عندك أي مشكلة فيها. تمام. بهذا الشكل، وكنترول زائد دي كمان بهذا الشكل. الآن إذا حبيت تحط بعض العناوين، يعني بعض العناوين بتحطها بهذا المكان، وهذه الفقرات بإمكانك تضيف بنفس الطريقة تماما. خلني أختار أيضا شكل وورد آرت وبنكتب فقط يعني your text here، لا بأس في الموضوع، نتركها مثل ما هي. خلني أختار بولد وبنشيل الظل طبعا عنها. خلني ألون باللون الأبيض. تمام. وإذا حبيت إنك كبر حجم الخط، هذه أحرف كبيرة، صغير كمان. وبسحب لهون وبكتب العناوين بهذا المكان أصغر كمان حتى. جميل جدا. عفوا. برجع بختار مربع النص لهون. تمام. وبضيف العناوين للفقرات كلياتها بهذا المكان بهذا الشكل بالضبط يا أصدقائي. أيضا كنترول زائد دي بسحبها لهون، وكنترول زائد دي أيضا وبنسحبها لهون. صفى عندي موضوع اختيار يعني التكستشر أو الملمس الخلفية. أنا كنت عندي بعض الصوريات رح نستخدمها الآن. أستخدم أي صورة من الأشياء الموجودة بالجهاز. خليني أتوجه إلى القرص المحلي دي، وعندي في مجلد جديد. لاحظ حتى أنا مش فاضي أغير اسم المجلد. تمام. فحفظته مثل ما هو هيك. هذه الماتريال بعض المواد، وعندي أدوات، وعندي خلفيات. خلني نعمل. تمام. هذه معاينات، نكبر شوي. طيب وليكن عندي على سبيل المثال وليكن والله جميلة لا بأس فيها، لكن أنا هذه التموجات رائعة جدا، أو اللون الأصفر نفس المبدأ، وبعطي انسيرت. فتلونت معي الخلفية الآن بهذا الشكل، هذا التموج، وبصراحة شيء جميل للغاية. لما نشغل العرض التقديمي طبعا راح يكون يعني العرض التقديمي أو رسمة الانفوجراف على هيئة السبورة. بإمكانك تكون هذه السبورة تفاعلية، يعني فيها انيميشن وفيها إحياء وفيها حركة. طيب الآن لاحظ الآن هذا الجروب، أضغط على مفتاح الشيفت أو الكنترول طبعا، وراح نحدد هذه النقاط يلي هون، وبرجع بحدد أيضا هذه كل النقاط يلي هون، وبحدد الأعمدة الخشبية. فصار اللوح كاملا بعمل له كنترول زائد جي، كلهم صاروا عبارة عن جروب واحد. بتوجه إلى انيميشن وخلني أختار مثلا زوم. تمام. طيب الآن خلينا نسكر ونشوف خيارات الحركة شو موجود معنا. بعض الخيارات ما فيش عنا شيء يذكر في الحركة. جميل. عندك إياه في المنتصف مثلا، أو يكون بهذا الشكل. تمام.
ما ضفنا ظل معاها. خلني أعمل مع مفتاح الشيفت نضيف الظلال أيضا للجروب نفسه، كنترول زائد جي. وكمان نرجع نختار وليكن فلاي إن على سبيل المثال. تمام، خلني أعمل وثب عند النهاية وليكن. وعندي السرعة راح طبعا نزيد السرعة شوي عشان تبان الحركة بشكل نظامي. لاحظ الآن الحركة لأن يعني اللوح يصير عندي متحرك أو وثب عند النهاية. الآن بحدد كل هذه الأيقونات، بحددهم مع بعضهم البعض، وبختار أي أنيميشن لهم، وليكن على سبيل المثال أيضا بختار هذا التأثير من الأعلى أو من أسفل، نفس المبدأ، وبتركه يكون عندي إياه مثلا مع السابق أو بعد السابق. فيك تختار اللي أنت بتحبذه بتشوفه، خلي يكون عندي إياه بعد السابق يعني، أو خلي يكون مع السابق. معلش كل هذه الأشكال تظهر مع السابق. وإذا تحب تعمل نسبة تأخير بسيطة يعني بعد ما يعرض اللوح يظهروا الأيقونات. تمام، الآن بجي بحدد التكست الأول، هذا التكست. تمام، وبحدد الخط له، وبحدد الحرف A، وبحدد طبعا مفتاح الشيفت أو الكنترول، وبحدد التكست أو النص. وبنختار يعني أي تأثير، وليكن على سبيل المثال أيضا زوم، بختار يكون عندي من المنتصف بهذا الشكل. تمام، وبختار يكون عندي بعد السابق، بعد السابق. خلنا نشغل ونشوف لما راح أضغط. تمام، طبعا هو النص ظهر بعض الأيقونات عفوا تلقائيا بعد السابق، هذا النص. تمام، بهذا الشكل تماما. بإمكانك تعملون يعني هدول مع بعضهم البعض، خلي يكونوا عندي إياهم مثلا مع السابق، وفقط أول واحد يكون عندي إياه عند النقر، فهدول راح يشتغلوا بعد ما أنقر على هذا المفتاح. تمام، بهذا الشكل. فبرجع كمان بضيف هذا العنصر. تمام، أو هذا يعني التكست مع مفتاح الشيفت، وبحدد كل هذه العناصر، وبختار لها زوم، بختار لها من المنتصف، وبختار يكون عند النقر أو يكون عندي مع السابق. فقط أول واحد يكون عندي عند النقر فقط لا غير، عند النقر. نفس المبدأ بكرر كل هذه العمليات. مثلا أنا اشتغلت بالمخربط، لازم البي بعد من السي سامحوني. طيب برجع بختار الزوم، لكن هو بنفس المبدأ، ترتب الأفكار بالطريقة يلي بتناسبك. بختار يكون عندي مع السابق، فقط أول واحد بيكون عندي عند النقر. تمام. تمام. طيب، وأخيرا بحدد هاي العناصر، وبنختار أيضا زوم، ويكون عندي بالمنتصف، ويكون عندي مع السابق. فقط أول واحد يكون عندي عند النقر. الآن احنا لو شغلنا العرض التقديمي لما ضغطنا راح أنقر مرة واحدة. لاحظ بنقر مرة ثانية، مرة ثالثة، مرة رابعة. وبهي الطريقة بيكون احنا صممنا لوحة انفوجراف جميلة جدا جدا على هيئة سبورة تفاعلية ومتحركة، وضفنا عليها الانيميشن ووزعناها على الفقرات كاملة. أتمنى إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، وألقاكم على خير، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.